مرة عاجبك الحال، مرة مفقوس، مرة مقلق، غا بوحدك تتعلك، غا بوحدك هرموناتك ما مستقرين، راه غتكون قربات تجيك العادة الشهرية. واش ما جاتكش؟ صافي سير جيب ال test ديال الحمل، ياك ما حامل المسخوط. الاخوان، فين تتبع النفس؟ الله يرحم لكم الوالدين، راه عندي شي ناس في حياتي ما عندهمش مساكن، والله ما تقول والو، عرفتي، ما عندهمش والو، النفس ما كايناش. انا قلت غنمشي نشريها وندير شوية في كريطينات ياك ونفرقهم على عباد الله، فهمتي؟ تيخرجوا من حياتك وتدوز واحد المدة وانت ما تديهاش فيهم، فهمتي؟ تكون فرحان انهم واو الحمد لله، شوية تيبداو راجعين كالكلاب. علاش راجع؟ شنو زعما؟ لو عاد معتذرا، والله واخا تعود متشقلبا متكركبا طاير في السماء وعندك سميتو لا دخلتي ما عندكش النفس. تقدر تجي، فهمتي، ديك الدق عليا بحال الموك، نعطيك شوية ديال النفس ونقول لك يلاه سير، ياك انت اللي مشيتي، ياك نتوما اللي مشيتو درتو في هذيك اللقطة ديال عزيت نفسي ولا سميتو مستيباني، يلا سيرو. كل انواع ليهم الدواء الا واحد النوع، راه ما كيسالي معايا الا دوك الرجالة، رجاله فهمتوا، ولكن فعايل العيالات كيكون فيهم شي فعايل، شي حشيه الهضرة، شي سم وو Pro Max، كيتعاطاو اكثر من العيالات، فيهم ردان الصرف، كيفهموا في الغلد، كيفهموا في الرق، عرفتي، ويزغبك الله وتناقري معاهم، يطلق ويطلطلك، يجبد لك القديم والجديد. وهادو بالضبط مع عيالاتهم كيدخلوا معاهم السوسه، كيفهموا في النخال، كيموتوا على الصمت العقابي. هادو راه ما لقاك مع مرا ولا مع واحد فيهم، كتكون باديهم القروعيه من هنا، كيكون داير نضادر شوية لقدام وشعرو فيه القشرة على اليمين وعلى اليسار، وكيبدا يطرطق عليك في ضفرو ملي كيجلس معاك، كيبدا يطرطق عليك في الضفر ديالو. على زغبك الله وخدمتي معاه كوبرا افعى سامة، انتي تدوري من هنايا هو يعطيك من هنا، تيولي يشد فيك ال pose ويشرب عليك كويس ديال القهوة وتبدا يقول السيدة دخلت ال perso مع ال pro وما بقاتش مزيانه في خدمتها. اييه، كيكون مع مراتو في الدار دار وضرار، كيدخل معاك في جميع الشبوقات، عائلتك شنو دارت، اختك بمن غادي تتزوج، امك، باك، ال compte ديالك، كلشي سوسه. كيبدا يشارجي مراتو على الجيران، تيقول لها راه هما كانوا داروا العرس وما عرضوكش. وليعوذ بالله من هاد النوع ديال الرجال، تايبين الله، قتلونا خوتي قتلونا. إلا كان شي واحد هو متاح للجميع واللي جا كيديه، يعني ما كاين لاش تقاتل عليه، ما كاين لاش تحارب عليه، وما كاين لاش تبذل مجهود عليه اصلا. الولد مش ملزم ان هو يصالح البنت لما هي تغلط، الراجل بس هو اللي ملزم يصالح البنت حتى لو هي غلطانة، الراجل بس، فهمت؟